شاء الله طلع غادي. باهي اقل عباد تو برا، خاطر الناس مستانسين، ما فماش الاكتظاظ من الاول، اما ثم déjà العباد بالكدا موجودين. لا، التنظيم ممتاز، واعتقد انه الاقبال وافر، وان شاء الله ربي يتم بالخير وكهو. اسمي نضال عروسي، مراقب من l'équipe نتاع نداء تونس ماشي قايد سبسي، ومن ولاد الحومه هنا. اليوم بالنسبة هكا احنا عندنا comparatif بالنسبة la dernière fois، y a beaucoup moins de monde، برشا ناس معناتها. المرة الاخرى هكا تلقى الصف 30 40 على كل واحد، والصف البرا. توا les bureaux sont dégagés، donc l'ambiance elle est calme. C'est tout, hein. Ça se passe sans problème. Peut-être les gens سمعوا اللي معناتها العشية ça va être plus dégagé، ولا ما يحبوش الرئاسية. Ça on peut pas le savoir. الإقبال أقل بياسر. On verra d'ici la fin de la journée. كان العباد تخلط بالكش على خاطر المرة الأخرى معدية الصباح ومن بعد يجي. هذا من ناحية calme، معناها دخلنا في الديمقراطية بالحق تو. التداول السلطي، التداول سلمي على السلطة. هذاك البي الفايدة.